هل تعتقد أن المشكل في المدرب أم المشكل في شيء آخر؟ الارجنتين ماركت ثلاثه. Pourtant كانت خاسرة اثنين. Donc قوة كره القدم. انا نتكلم لك على البرتغال. انا ليا والو c'est un grand joueur اسمه يقعد في l'histoire du football، mais ما يشاركش رونالدو. رالو لهم بزاف اللعب. علاش؟ كاين فرق entre واحد كبير ويلعب بالراس techniquement et entre joueur كبير ويلعب غير بال physique. ينقص ال physique حبيتو لك هذه ربي يجعلها فينا، نزيدوا صغار نوليو قويين ومن بعد تعاود تهبط. هذه la nature، ربي سبحانه جعل هكذا. ميسي première mi-temps، نعطيك exemple كيما يحبوا وهاب، ميسي première mi-temps لعب في الوسط، ما نجمش، كان مع الحماس ما يخليوش، غلقوا له المساحه. Comme c'est un joueur intelligent جبد droite. راني هنا دوك نوري لكم رونالدو. La force de رونالدو c'est تعطيه في la course، يضرب des deux pieds، الراس، هذه قوي فيهم، mais هذه نقصت نقصت. لكنه في البطولة السعودية، في الدوري السعودي، يقوم بكل شيء مع النادي. اوه سي رضوان، والله سي رضوان او مليح اليوم رضوان. انا نهضر له على البرتغال على السعوديه، شفت كيفاش؟ من البرتغال على السعوديه. باش تجيب joueur l'équipe لازم تجيبو من ال championnat. تاعو في ال championnat حاجه، في ال championnat ما هذيك اللي تجيب لنا الكاطو هذاك ما يكفيش كاع. بصح علاش؟ بصح راوي، بصح علاش هو يدير كلش في ال championnat؟ والله نهضر sérieux. في السعودية الله يسهل. حتى ميسي اللي راهو داير حاله في كاس العالم هو يلعب في انتر ميامي، ماهوش يلعب في بطوله، ماهوش في البارسا. هو راه المشكل. هو قال لك ميسي يلعب بالراس، الاخر يلعب بال corps، ال corps ينقص والراس يريح. هاني معاك، وهذه غابت له انت رونالدو. ماكش تلعب بالراس، هذه ماكش تلعب بالراس، تلعب بالقوه. اني نهضر معاك، ميسي يلعب براسو، كي شاف زعما صغير لان il n'a plus l'âge تاع كان شفت ميسي كي كان صغير. يدخل في l'entonnoir عليه. في وسط خمسة سته. L'entonnoir. ويدخل فيهم ويضربوه وينوض ويروح، خاطرش كاينه القوه. اليوم ما كاش قوه، جبد droite. نعطيك deux autres joueurs. يعني المدرب ما عندوش دور هنا في البرتغال؟ لا لا، مدرب كارثي. D'accord. مدرب لي ما عندوش شخصيه، يقول رونالدو ما نسقيلكش ولا نروح. انا ليا ما يكونش مدرب والو، يقوم مليح ولا ماشي مليح، mais انايا ما يديش رونالدو. رونالدو حاجة كبيرة ولكن ما تكونش في هذا الفريق. الناس تقلع 200 à l'heure، هو يلحقهم 80 à l'heure، c'est pas possible. نعطيك deux autres joueurs، نعطيك deux exemples des joueurs اللي يلعبوا بالقوة وكانوا pourtant في مستوى عالي، و un joueur كان مستوى عالي بصح يلعب بالراس. نعطيك بيبي وراموس، كي كبروا ولاو غير يضربوا، صح ولا لا؟ ولات المطرق برك، خاطرش خلاص ما عندهمش هذيك la vivacité. تمتم يلحق واحد jeune رايح له كذا باش يلحق لازم نعطيه في زوج هكذا، صح. ونعطيك un autre joueur اللي يلعب براسه ولو كبير، ممكن كبير عليهم 40 سنة ولا 41 سنه، اللي هو مودريش، يلعب براسه سي طاح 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 طاح، مازالوا يلعب او في ميلان، واقيلا ميلان. ولكن اعتزل خلاص مع كرواتيا خلاص. إيه بصح لعب. لعب Coupe du monde. لعب لعب Coupe du monde، لعب Coupe du monde. انا درك باللي نقص. Techniquement ما في هذا لا يلعب بالو، خاطرش الراس اللي يلعب ماشي الجرام. لهذا انا قلت لك رونالدو كل احترامه له لان il a donné pour le football mondial، mais l'entraîneur ما لازمش.